تشاهدون اليوم السيدة الغامضة التي أشعلت ناراً أمام المنزل ثم اختفت، إلى الجثة المكفنة التي ظهرت بمرآة منزل مهجور، وحتى المجسم المسحور الذي وجد بأحد المنازل. أنا ولاء محمد، وأهلا بكم في قناة العالم الخفي. هذا المقطع مرعبا إلى حد كبير التقطته إحدى كاميرات المراقبة. في بداية المقطع نشاهد سيدة تجلس أمام أحد المنازل، وذلك بإحدى البلدان العربية، ومن ثم تشعل نارا وتقوم بعمل حركات غريبة بيديها، وتدخل يدها على النار وكأن النار لا تحرقها. تحط يدها في النار. ايوه شوف. تقول بيدها كذا فتولع النار زيادة. ايوه. تقلب النار وما يحس. بعدين عند رجولها شوف رجولها. وجهها مفتوش. لما تلتفت أنا بكلمها يجي. وبعدها بفترة قامت بإطفاء النار ونهضت، وحينما همت بمغادرة المكان حدث ما لا يتوقع. شوف النار كيف رفعت سنها. خلاص شوف كيف طفتها كذا بيدها. طيب شوف الكرسي، شوف الكرسي. شفت الكرسي؟ شو تصلح يا محمد؟ ترفع باقي في النار. شوف الحين بني آدم تفكر كيف تعال بيدهم كذا هذا الشارع تخرج من الشارع. شوف ايش سوى؟ بشلت ملابس. فلقد بدأت المرأة في التلاشي وكأنها أصبحت شفافة. فما تفسيركم لما حدث؟ هل تلك المرأة ساحرة أم لربما تكون من الجن؟ شاركوني برأيكم. شوف كيف تختفي. شوف كيف ما عاد أحد يشوفها. ترجع عند السيارة تعاند وكذا وترجع. شوف ما أدري وش أخذت. رجع مرة ثانية. أيوة هي ترجع لما عند السيارة بس ما عاد. بعدين تطلع مرة ثانية؟ أيوة تطلع للحين. هذا أيوة. يقول أحد الأشخاص أنه انتقل لمنزل جديد منذ 4 أشهر، وسرعان ما بدأ يحدث معهم أشياء لا تفسير لها، فهم يسمعون أصوات لأشخاص يتنقلون بالمنزل، كما أن الأبواب تفتح وتغلق وحدها، وأيضا الأضواء تفتح وتغلق من تلقاء نفسها. فقرروا تركيب كاميرات بجميع أرجاء المنزل. بعدها بيومين صورت إحدى الكاميرات ما تقشعر له الأبدان. فالأضواء بالمطبخ بدأت تومض، وأثناء ذلك ظل أسود يظهر في الظلام ويختفي في الضوء، فأصيبت العائلة بالخوف مما شاهدوه. إحدى العائلات قامت بالتقاط مقاطع مرعبة بمنزلهم، فالإضاءة تتحرك من تلقاء نفسها. كما أن الباب تحرك وأغلق وحده. وبدأت الستارة تتحرك كما لو كان شخصا خفيا يرفعها بيده. وسقط أحد البراويز أرضا،
المرعب حقا هو تعايش تلك العائلة مع كل ما يحدث من حولهم، وكأنهم استسلموا للأمر الواقع. مجموعة من الشباب ذهبوا لإحدى الغابات لاستكشافها، فشاهدوا شجرة عجيبة، فتلك الشجرة العملاقة بها ثقب كبير بأسفلها، وبداخل تلك الفتحة شوهدت عيون تلمع في الظلام. وحينما قام الشاب بعمل زوم بالكاميرا خاف مما وجد، لأنه وجد ملامح وجها مرعبا، ولربما يكون هناك غيره بتلك الشجرة العملاقة. فيا ترى ماذا يمكن أن يكون ذلك المخلوق الغامض؟ شاركوني برأيكم. كاميرا المراقبة بإحدى الشركات التقطت مقطعا مرعبا، فبينما كان أحد الموظفين يعمل وحده سمع صوتا يأتي من إحدى الغرف، بل وأشعل الضوء فيها. تعجب الرجل لأنه لم يتواجد أي أحد معه، فقام ليتفقد المكان، ولكن ما حدث معه يجمد الدم في العروق. فلقد أغلق الباب من خلفه، وبنفس الوقت تحرك أحد الكراسي باتجاهه. فزع الرجل وفر هاربا من المكان. الغريب أن الضوء بدأ بالوميض بنفس الغرفة، ثم فتح الباب من تلقاء نفسه. لكن المرعب أنه ظهر انعكاس لظل أسود على زجاج الباب. فهل من الممكن أن يكون ذلك المكان مسكون فعلا؟ أم لربما يكون فعلا مدبرا؟ الحكم يرجع لكم. تلك الطفلة الصغيرة جاءت تركض نحو منزلها. قالت لوالدتها أنها رأت طفلا صغيرا مرعبا كان يجري خلفها، حتى أنه أخذ منها لعبتها، فخافت منه وهربت لمنزلها. ولكن كاميرا المراقبة التقطت شيئا مفزعا. ففي البداية خرجت الطفلة مرة أخرى وبدأت تتحدث مع جارهم، وأخبرته بما شاهدته، وسألته عما إذا كان رأى ما حدث معها بكاميرا المراقبة، فأخبرها أنه لم يرى شيئا. وبعدها دخلت الطفلة لمنزلها، فشاهد جارها وزوجته جسما ضبابيا من بعيد يقوم بقصف اللعبة بالقرب من منزل الطفلة، فصعقا مما شاهده. بعدها لاحظت الأم وجود ما يشبه العينان أمام كاميرا الجرس الخاصة بمنزلهم، وبإحدى المرات شاهدوا أمام الكاميرا ما يشبه الدخان. المرعب أنهم مؤخرا شاهدوا شخصا يسير باتجاه منزل جارهم، ولكنه اختفى قبل أن يصل. العائلة مرتعبة مما يحدث، ولا يعرفون نوعية الكائن الذي يلاحق طفلتهم. التقطت كاميرا المراقبة أمام إحدى المنازل مقطعا مرعبا، فلقد ظهرت عربة الأطفال الخاصة بابنة صاحب المنزل تسير وحدها، وكأن هناك من يقودها. أصيب الأب بالصدمة لدرجة أنه خائف من أن تقود ابنته تلك الدراجة مرة أخرى. بعض المستكشفين كانوا يسيرون بغابة موحشة يحاولون التقاط أي شيء خارق للطبيعة، وبالفعل شاهدوا شيئا مرعبا. فمن وسط الظلام ظهر ضوءا يشبه شعلة من النار. حاولوا الاقتراب ليعرفوا ماذا يكون، ومن الذي يمكنه أن يتواجد بذلك الظلام المدقع.
وحينما اقتربوا شاهدوا كرة النار تتحرك بغرابة. فقاموا بتسليط الضوء ليشاهدوا الفاعل، فإذا برجل يرتدي وشاحا أسود ويقوم بحركات غامضة وكأنها طقوس شيطانية. حاولوا التواصل معه ولكنه لم يتكلم. María, ¿te acuerdas de mí? Yo te ofrecí un cigarro. بل أن النار كلما انطفأت أشعلها بيده مرة أخرى، والمرعب أنه كان يقف وسط النيران وكأنها لا تحرقه. فهل من الممكن أن يكون هذا ساحراً أم ماذا تعتقدون أن يكون؟ شاركوني برأيكم. كاميرا الجرس لإحدى المنازل التقطت ما هو مرعب حقاً، فأثناء الليل سمع أصحاب المنزل صوتاً يأتي من أمام الباب الخارجي، ولكنهم حينما فتحوا الباب لم يجدوا أحداً، ظنوا أنه لص، فقاموا بمراجعة الكاميرا التي سرعان ما صدمتهم بشيء مرعب. فلقد ظهر ظلاً شفافاً لشخص يخرج من المنزل حاملاً شيئاً بيده ويركض، محدثاً صوت على سلم المنزل الخارجي. أحد الأشخاص من هواة استكشاف الأماكن المهجورة ذهب لمنزل قديم ومهجور، فوجد به مرآة قديمة. اقترح عليه أحد الأشخاص قراءة طلاسم معينة أمام المرآة وسيذهل مما سيرى، وبالفعل قام الشاب بقراءة الطلاسم أمام المرآة، ولكن ما حدث معه أصابه بالذعر والرعب. Buat semua penunggu yang ada di sini, tunjukkan. Astagfirullahaladzim. Anjing. Suap anjing. Astagfirullahaladzim. فلقد شاهد جثة مكفنة بوجه أسود مرعب ظهرت له فجأة من العدم. أصيب الشاب بالذعر وفر هاربا. هذا المقطع تم التقاطه من مهبط طائرات الهليكوبتر والتي تقع بالقرب من أحد المشافي، فبالممشى الذي تهبط به طائرات الهليكوبتر شاهد هذا الشخص ظلاً أسود يبدو كهيئة رجل ظل يسير إلى أن تلاشى في الضوء. هذا المقطع تم التقاطه في النرويج، حيث نرى 3 فتيات جالسات وأمامهم لوحة ويجا قاموا بكتابتها بأنفسهم، وبينما تقوم إحداهن بالتصوير حدثت معهم أشياء لم تتوقع. في البداية شعرنا بالخوف وطلبنا من الروح أن تتهجى كلمة هاي، ولكن لم يأتيهن أي رد، فظنوا أن الأمر قد فشل، فحدث بعدها شيئا مرعبا. فلقد تحركت كأس العصير من أمام إحداهن،
أصبن الفتيات بالذعر. بعدها طلبوا من الروح أن تعطيهم إشارة، فجاءهم الرد الذي جعلهن يهربن خوفاً. فلقد حركت الروح المتواجدة الإضاءة من فوقهم بشكل أرعبهن لحد كبير. هل تتذكرون المنزل المسكون الذي كانت به أرجوحة تتحرك وحدها، والذي وجد به المستكشف مجموعة عظام بالقبر وأخذها للخارج وأحرقها، معتقداً أنه بذلك قضى على الأرواح الشريرة بالمكان؟ ولمن لم يشاهد تلك الحلقات سأضع رابطها في صندوق الوصف. المهم أنه مع مرور الوقت أخبره بعض القرويين بجوار ذلك المنزل أنهم ما زالوا يسمعون أصواتاً مرعبة تصدر من المنزل، وبالفعل قرر المستكشف الذهاب مرة أخرى للمنزل، بل والمبيت فيه ليتأكد مما قيل له، وأقام مكاناً ليبيت فيه. ولكنه فجأة وبعدما حل الظلام بدأ يسمع صوت ضجيجاً عالياً. بدأ يتفقد المنزل ليصل لمصدر الضوضاء، فسمع صوتاً يأتي من العلية. فتساءل هل من أحد هنا؟ فلم يتم الرد عليه، ولكنه شاهد ما أصابه بالصدمة. فلقد شاهد لوحة عليها 4 شمعات، وبوسطها مجسم مربوط بسلسلة وقفل. فعرف أن هناك من قام بطقوس سحرية بالمكان. المرعب حقا هو أن ذلك المجسم تحرك وحده. أصيب المستكشف بالرعب، ولم يرد المستكشف لمسها، ولكنه حاول استكشافها بقطعة من الخشب فوجدها صلبة. بعدها قام بإشعال الشموع التي بجوار ذلك المجسم، وثبت كاميرا وهبط للأسفل ليتابعها عن بعد، بعدما ترك بجوارها أيضا جهاز الEGF ليحاول التحدث مع الروح المتواجدة. وبدأ يتحدث: إذا كان أحد هنا أعطني إشارة. فسرعان ما بدأ ذلك المجسم في الاهتزاز. فجاءه صوت غامض يقول: روحي محبوسة، حررني، دمر الدمية. أصيب المستكشف بالقشعريرة، وبالفعل صعد للأعلى وحاول أن يقوم بتفكيك ذلك المجسم. ولكن فجأة سمع صوتاً ولكنه لم يفهم ماذا يقول.
ولكنه كان يحاول الحصول على سكين لمساعدته بتفكيك المجسم. وفجأة سمع صوتا عاليا جدا يشبه الصراخ إلى حد ما. فأصيب بالرعب وسقط المجسم من يده، فهبط ليرى أين سقط، ولكنه للأسف وجد المجسم محطم الرأس. أخذه وحاول التواصل بالEGF وتساءل: هل يمكنك التواصل معي؟ فلم يرد. فقال: هل يمكنك التواصل معي عبر لوحة الويجا؟ خاف المستكشف أن يكون كسر المجسم قد حرر روحا لشيطان. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. في أمان الله.